عروسه وانبسطوا، خليني انا وعمك يلا. إيه، عم تقلعنا. والحق عليك. عم تقلعنا بسرعة. ما بخلص لك كل البن هون، هذا الجديد اللي جبته انا ما بكون ريج. ماشي. يا عمي خليلي اياك. طيب ماشي، خذ بكره ان خذ شاء الله. مدامتك، خذ مدامتك، حتى بنتي ما قالت خذ مدامتك. تقليعها بسرعة. العمى مثلك. يلا حلوا عني. لا لا، هي انه قصدها انه روح اتركوني سهرانة هي يا عيني على ريحه، على ريحه، على ريحه، على ريحه الشوكليت اللي فيها والبندق. ايه يا بقى بتشربي حماتي. من شوكليت. بكره بايدي بعمل لك القهوة تقبريني. شمي شمي حماتي، شمي الريحة، ريحه القهوة. هلا عم بعمل لك فنجان قهوة سخن هيك شيء. قومي اعملي لي كاس متة، لعبي لك شد انت وبابا، وبكره الصبح بتلاقي طابة عندك انا اوبريتش. جنبه وحدة مالبورو من هالاحمر الثقيلة هيك تعبي المخ، يا سلام. شد مستفز صرتي، ضلي دافع عنه. خليكي قاعدة بالمستشفى، ديري بالك تنزلي، ما برجع بطالعوكي. عادي. ماشي قلبي، بدك شيء؟ لا سلامتك ماما. Bye يا عمري. هلا. بوساتي لك لبابا. Bye. Good night يا حلوين. Good night يا عمري. Bye. Good night بالالماني. بالالماني. طبشيني bye. Good night بالالماني. قالت good night ولا قالت غير شيء؟ قالت good night بالالماني. لا بابا قال شيء ثاني، بابا اللي قال يمكن. امي قالت good night، بس بابا قال شيء ثاني بالالماني، هي قالت بالالماني. ما بعرف. المهم قاعدين وعين الله عليهم الحمد لله. ماما عن جد على شو اسمه رفع المعنويات وحده لا لا بوحده والله. هنيك بدها تحلق له، ممنوع تشوفه مهموم او زعلان او هاي. برافو عليك. شده ومت عم يلعبوا، عم يلعبوا، عم يلعبوا كونكان، هاي الشدة وامورهم باللوز. تقول قاعدين بالحديقه وما لهم. لا شوف، ومتة وقهوة ماما من نوع ما بتحب تشوف بابا تعبان، وهو اذا شافها تعبانة هذا الصح. على مساعة تعبه فهو رح يتعب، فهي لازم تقوي له معنوياته وكذا، تحسسه انه ما في شيء خلص. ليش حاسه مبسوط بغيابي عمي؟ قاعدين لوحدهم بس اسافر بشمت، بس بنته تعمل معي قاعدين بشمت. لوحدهم بدون ازعاج. بدون، ايوه يا اخي بنخليهم لوحدهم، تبقى بلا هالقعده لوحدهم بالمستشفى. خليه يجوا بقعدهم لوحدهم. لا عم بمزح، عم برجع باخذ الاولاد، باخذ العيلة ونطلع بالسافر. يعني لا والله بس يطلعوا من المستشفى. كثير اشتاقوا للاولاد، ما على اساس اليوم نروح، قلت له والله ماما رح نجي بكره، قالت لي ما في اي مشكلة. شفتوا الاخر الوقت تاخر، وانا اذا مع الاولاد مستحيل يدخلونا. تعال. خلينا ندوق ونشوف شو شغلينا الزومبي لحقنا. ما في محل، وين احطها؟ ما في محل، شيلي اشوف. هيك. يا سلام يا سلام. هلا شفتها غريبة، هلا هي قالنا فرنسية مو هيك؟ اي فرنسية. فرنسية هي القهوة. هاتوا هاتوا نشوف سيب راسي. بسم الله. خلينا نصب الكل ثلاث الوان في بنفس الصينية. Okay شايفين هيك، ما بعرف كيف، مدري شو هاي. لا ما بظن هذا جوي. ليش حاسة كابتشينو؟ ماني حاسة، مو كابتشينو هذا، شو اسمه؟ امسكي لي شوف، خلوني ادوق. طب ما رح تعجبك، ما بعرف ليش. ها؟ بدي ادوق هلا. هي ما بعتقد مغرمين القهوة تعجبهم. بحسها هي خرج الي هيك، بحسها من اجوائي انا. بندق حركات والشوكولات. هاي لحدا ما بيشرب القهوة اللي نحن عم نشربها، لأنه مستحيل. شو كبت؟ كبيتي دوقي. بس كبيتي على فكرة. شو اسمه عم توجعني؟ ما عم بقدر اشرب سخن. فطة بوكس بنص نيعة. امتى؟ لا حبيبتي بس بس. انا بتصدق؟ معلش، وانا بعقد المصارين. طيبة تقليب بالنسبة. طيبة بالنسبة للي ما بيشرب القهوة اللي نحن بنشربها. عرفتي شو؟ قريبة هيك على مثل ما قلت.